السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحدثنا في الدرس السابق عن السؤال yes or no أو السؤال بدو or does. طيب النهاردة إن شاء الله هنستكمل موضوعنا، وهو السؤال بكلمة استفهام في زمن المضارع البسيط. طيب هنكون مركزين قوي على السؤال بwhere، السؤال when، what time، وفي الجزء الأخير من الدرس هنبدأ نعمل مقارنة ما بين السؤال باستخدام كلمة من كلمات الاستفهام مع do or does، وطبعا والسؤال بكلمة استفهام مع verb to be. طيب الجزء الأول من درسنا النهاردة the simple present asking information question with where. يبقى هنبدأ دلوقتي السؤال بكلمة من كلمات الاستفهام على سبيل المثال where. طيب where هنا أنا ببدأ بيها السؤال، طبعا ببدأ أول حاجة بكلمة الاستفهام such as where. زي إيه where؟ طيب number 2 we put do or does زي ما احنا متفقين. do مع I we you they، و does مع الهي والشي والإت، ما فيش اختلاف. بعد كده المين verb برضو عادي زي ما احنا أخدنا في الدرس السابق. بعد كده بكمل جملتي عادي جدا. يعني تعالى كده نبص مع بعض. إذا لو احنا لاحظنا، طيب إذا لاحظنا الفرق بين الكويستشن هنا والكويستشن هنا، زي ما انتم شايفين المرة اللي فاتت أخدنا نوع السؤال ده، السؤال اللي أنا ببدأ بدو أو does وبجاوب ب yes or no. لو لاحظنا هنا do they live in Miami، فطبعا هنا هنجاوب ب yes they do or no they don't. طب where do they live؟ ايه الفرق؟ ادي الفعل المساعد do زي ما هو، الفاعل زي مفيش مشكلة، وبعد كده المين verb live زي ما انت شايف هنا برضو live. اذا مفيش فرق ما بين السؤال بدو او does والسؤال بكلمة من كلمات الاستفهام where، الا ان انت بتحط في البداية بتضع كلمة الاستفهام المناسبة زي where هنا where do they live in Miami or they live in Miami. طيب ناخد كمان مثال عشان نفهم الفرق ما بين النوع الأول من الأسئلة اللي أنا بجاوب عليه بيس أو نو، والنوع التاني اللي احنا بنسميه asking information. اللي يعني asking اللي هو طلب المعلومات أو السؤال عن المعلومات. طب ليه سموه كده؟ لأن أنا لما بسأل بأي كلمة من كلمات الاستفهام زي where أو when أو what، أنت بتسأل عن معلومة. يعني أنا لما أقول لك where you ask about something، أنت بتسأل عن معلومة عن المكان. لما تقول when يبقى أنت بتسأل عن معلومة اللي هي الوقت، وهكذا مع كل كلمات الاستفهام بقى. طبعا تركيزنا في الدرس ده هيكون زي ما قلت على where و what time و when. طيب نبص هنا does Gina live in Roma or Rome؟ so here where does Gina live؟ يبقى الفرق برضو في where. طيب يبقى إذن yes no questions اللي هو ايه هنا ده yes no questions، انا بجاوب عليه ب yes or no. لكن لما قلت where do they live مش هجاوب ولا yes ولا no، لان انا بسأل عن معلومة. تمام. طيب ايه التكوين هنا؟ عادي جدا زي ما اتعلمنا في الدرس السابق، بنحط في الاول كلمة الاستفهام، بعد كده do or does فاعل، بعد كده الفعل في الايه في المصدر. يبقى اذا اربع حاجات هم where do او does فاعل، الفعل في المصدر، كمل جملتك، حط الكويستشن مارك، خلص السؤال. طيب تعالى نطبق مع بعض هنا ونشوف الكلام ده. question brackets طبعا هنتدرب على النوعين، يعني هنربط بين الدرس السابق ودلوقتي والدرس النهارده where، فهنتدرب على الاثنين عشان نربط ما بين الدرسين. Yes she does. هنا بيقول لي Jane eats lunch at the cafeteria every day. يبقى Jane eats lunch at the cafeteria every day. عايز أسأل does، يبقى does
Jane eat lunch at the cafeteria every day. طبعا الإجابة بيس، لذلك أنا سألت ب does. طب هنا Jane eats lunch at the cafeteria every day، نفس الجملة بس هو هنا عايز الإجابة بتاعتها تبقى at the cafeteria. يبقى هنا هنسأل where عن المكان. where. بعد كده الفعل المساعد does، الفاعل جين، والفعل المين verb الفعل الأساسي eat. يبقى where does Jean eat lunch every day. طيب نيجي دلوقتي لنمبر 3. يبقى احنا دلوقتي معانا نمبر 3 اللي هو بيقول لي الإجابة فيه ايه؟ at the post office. يبقى أنا هسأل عن مكان البوست اوفيس. أو طب نشوف كده الجملة. Peter works at the post office. بيتر بيعمل في مكتب البريد. يبقى طبعا أنا هنا هنسأل بوير، هنسأل عن المكان اللي بيعمل فيه بيتر. يبقى هنبدأ أول حاجة بكلمة الاستفهام اللي هي where. طيب يبقى احنا كده هنبدأ بوير. طيب بعد where بنحط الفعل المساعد، الفاعل بيتر، يبقى هحط does. تبقى where does Peter work. الفعل في المصدر اللي هو work. يبقى where does Peter work. where does Peter work at the post office. طيب نيجي لنمبر 4. yes he does. Peter works at the post office. تاني yes he does. Peter works at the post office. طبعا هنا نجاوب بيس. يبقى هنسأل بوير ولا بدو أو does؟ طبعا هتكون بدو or does. الإجابة السؤال هنا هيكون بدو أو does. هنا بيقول لي Peter works at the post office. يبقى أنا هنسأل هنا نقول طبعا Peter اللي هو هي يعني تبقى does Peter work. الفعل في المين verb work. does Peter work at the post office. يبقى تاني يبقى هنا هنقولهم does Peter work at the post office. طيب نيجي لنمبر ايه بقى هنا. number 5. yes I do. I live in an apartment. طبعا برضو سؤال بيس، يعني هنا yes وبيقول لك yes I do. I live in an apartment. ايوه انا بعيش في شقة. يبقى هنا هنسأل طبعا I هتتحول تبقى you، ولذلك هتاخد do لان ده سؤال بدو او does. انا مجاوب بيس. يبقى هنا do you live in an apartment. تاني do you live in an apartment. هل أنت تعيش في شقة؟ طيب نيجي لنمبر 6. in an apartment. I live in an apartment. أنا بعيش في شقة. طبعا هنا مفيش yes ولا no، يبقى هنسأل بكلمة من كلمات الاستفهام، وهو هنا كاتب مكان، يبقى إذا هسأل بwhere. تبقى where do you live. where do you live. where فعل المساعد do، subject you، المين verb live. where do you live. I live in an apartment. number 7. at a restaurant. Bill eats dinner at a restaurant every day. طبعا برضو هنا هنسأل بوير. يبقى هنا هقول السبجكت اللي هو مين؟ Bill. يبقى where فعل المساعد طبعا does Bill. where does Bill eat dinner. where does Bill eat dinner every day. يعني أين يأكل بيل العشاء كل يوم. طيب نيجي لنمبر 8. in the front row. I sit in the front row during class. أنا بقعد في الصف الأول في الحصة. يبقى هنا هنسأل برضو where. عايز أعرف المكان اللي هو بيقعد فيه. تبقى هنا هقول إيه بقى؟ ديت طبعا نمبر 8. يبقى هنا هقول where do you sit during class. تاني where do you sit during class. طبعا هتبقى الإجابة in the front row. where do you sit during. طيب نيجي لنمبر 9. at the University of Toronto. Jessica goes to school at the University of Toronto. يبقى جيسيكا بتروح المدرسة at the University of Toronto. هي في جامعة ايه؟ تورنتو، او الدراسة بتاعتها في جامعة تورنتو. طيب يبقى انا هنا طبعا يبقى هنا هنعمل السؤال. هنبدأ طبعا
where. بعد كده الفعل المساعد does. Where does Jessica go to school؟ تبقى where does Jessica go to school. Number 10. On my desk. My book is on my desk. طبعا هنا في verb to be بقى، مش هنسأل ولا بدو ولا بداز، يبقى لازم ناخد بالي. هنا verb to be، طبعا هنسأل عادي جدا where. where هناخد verb to be is. Where is my book؟ or where is your book؟ yes، عشان انا قلت هنا on my desk. where is your book؟ where is your book؟ طيب نيجي number 11. to class. I go to class every morning. طيب هنا I go to class every morning، يبقى هنا هنسأل هنقوله ايه هنا؟ where do you go every morning؟ يبقى هنا قلت بدأنا where، بعد كده do، الفاعل I يتحول بقت you. where do you go to class؟ where do you go every morning؟ طبعا الإجابة هتبقى to class. where do you go every morning؟ طيب نيجي number 12. in class. the students are in class right now. طبعا في هنا verb to be، يبقى هقول where. where ايه بقى؟ where do ولا does ولا are؟ طبعا هنا في verb to be، تبقى where are the students. where are the students؟ يبقى هنا الإجابة in class. the students are in class right now. نيجي number 13. in Australia. kangaroo live in Australia. kangaroos live in Australia. تبقى طبعا هنسأل where. where do kangaroos live؟ where do kangaroos live؟ اوكي. طيب دلوقتي طبعا يبقى احنا ممكن نطبق بقى على الجزء ده. هنقول هنا ايه؟ where do you live؟ طبعا هنجاوب I live in Cairo. where do you eat lunch every day؟ I eat lunch at and complete. where do you go after class؟ where do you study at night؟ where do you go to school؟ where do you buy school supplies؟ وهكذا. طبعا الإجابة بقى بتبقى عندك زي ما انت عايز تقول. طيب نيجي دلوقتي بقى the simple present asking information question with when and what time. دلوقتي بقى هناخد، المرة اللي فاتت أخدنا where، دلوقتي هناخد what time أو when. طيب أول حاجة زي ما احنا قلنا بنبدأ بكلمة الاستفهام do أو does. الفاعل في المصدر زي ما اتفقنا عادي جدا. when do you go to class at 9 o'clock؟ بتروح الفصل امتى؟ الساعة أو مدرستك امتى؟ at 9 o'clock. what time do you go to class at 9 o'clock؟ the same answer. يبقى when and what time ask for information about time، بتسأل عن الوقت. يبقى when and what time بنسأل بيها عن الوقت. when does Anna eat dinner at 6 p.m.؟ what time does Anna eat dinner at 6 p.m.؟ what time do you usually go to class؟ خد بالك من usually، احنا شرحناها في الدرس قبل كده. usually هنا بتيجي قبل المين verb اهوت، قبل go، بتيجي قبل ايه؟ go. عشان كده قلنا اهو the frequency adverb اللي هو usually اللي هو ظرف من ظروف التكرار comes immediately after the subject in a question. بيجي بعد السبجكت على طول، بيجي بعد الايه؟ السبجكت immediately، على الفور بعد السبجكت وقبل الفيرب. تمام؟ فيكون التكوين اهوت، هتلاقي usually جاي قبل المين فيرب وبعد الايه؟ السبجكت. ده لو في اي ظرف من ظروف التكرار زي usually always و often و sometimes و rarely و never، دول بيجوا فين؟ بيجوا قبل المين فيرب وبعد السبجكت في السؤال. تمام؟ طيب يبقى اذا مفيش اختلاف ما بين where when what time. where بتسأل عن place مكان، اما when what time بتسأل عن time to ask information about time، بتسأل معلومات عن الوقت when أو what time. مفيش فرق، نفس الترتيب. كلمة الاستفهام do or does subject main verb. طيب تعال نطبق الكلام ده مع بعض بقى. number 1.
make questions. يعني make questions عايزني نكون أسئلة. At 7:30 I ate breakfast at 7:30 in the morning. يبقى هنا هقول when or what time do you eat breakfast. طب number 2 at 7 I usually eat breakfast at 7. when or what time do you usually. شايفين usually جت فين؟ زي ما قلنا بعد السبجكت وقبل الفيرب. طيب number 3 at 6:45 I get up at 6:45 or 6:45. I get up at 6:45. بنصحى الساعة 7:15. عايز هنا أعمل سؤال بوات what time or when. طيب هنقوله هنا إيه بقى؟ when أو what time هنبدأ بيها طبعا. الفاعل عندي هنا I يبقى هيتحول you، يبقى الفعل المساعد هيبقى do. تبقى what time أو when do you الverb get up. what time or when do you get up. get up. number 4 Maria usually gets up at 6:30. هنسأل عن 6:30. يبقى هنا هقول what time هنا هقول what time أو when does Maria usually get up at usually get up. what time does Maria usually get up. number 5 the movie starts at 8:15. الموفي بيبدأ الساعة 8:15. يبقى هنا هقول what time does the movie start. what time does the movie start. طبعا الإجابة ما ينفعش نحطها في السؤال اللي هي at 8:15. طيب نيجي number 6 around 11 I usually go to bed around 11. يعني أنا في العادة بنام الساعة 11 اللي هي around 11. طيب نيجي نسأل what time أو when. بعد كده I بتتحول تبقى you، ولذلك هتبقى what time أو when do you usually go to bed. تاني يبقى تاني number 6 when or what time do you usually go to bed. طيب لأن الإجابة بتاعتنا تبقى around 11 الوقت. at 12:30 I usually eat lunch. بيتغدى at 12:30 الساعة 12:30. طبعا دي الإجابة اللي هي at 12:30. يبقى هنا هقول what time or when do you usually eat lunch. تاني what time or when do you usually eat yes what time do you usually eat lunch. طيب نيجي number 8. طبعا هنا number 7 هتبقى number 7. السؤال في number 7 هيبقى what time do you usually eat lunch. طبعا هنبدأ what time أو when do والI بقت you when أو what time do you usually eat lunch. طبعا الإجابة هتبقى at 12:30. طب number 8 at 5:30 the restaurant opens at 5:30. المطعم بيفتح الساعة 5:30 أو 5:30. يبقى هنا هنسأل طبعا what time or when does the restaurant open. يبقى when or what time. طبعا الفعل المساعد does الفعل the restaurant وبعد كده ايه open. طيب نيجي number 9 at 9 at 9:05 الساعة 9:05 the train leaves at 9:05. القطر بيمشي الساعة 9:05. طيب أنا هنا هنعمل إيه؟ هنسأل what time or when. تبقى what time does the train leave. what time does the train leave. لأن بنبدأ بكلمة الاستفهام what time or when. بعد كده الفعل المساعد does لأن الفاعل the train مفرد أهوت، وبعد كده الفعل في المصدر leave. number 10
between 6:30 and 8. I usually eat dinner between 6:30 and 8. يبقى هنا هنسأل طبعا زي ما قلنا what أو when, what time or when do you usually eat dinner. يبقى what time or when do I بقيت you تبقى do you usually eat dinner والإجابة between 6:30 and 8. تاني السؤال what time do الفعل المساعد do لأن الآي اتحولت بقت you تبقى what time do you usually eat dinner وديت الإجابة between 6:30 and 8. نيجي number 11. My classes begin at 8:15 or 8:15. الحصص بتاعتي بتبدأ الساعة 8:15. يبقى what time do your classes begin. What time or when بعد كده do what time do your classes جمع هو your classes الحصص دي your classes جمع والفعل في المصدر begin. Number 12. The library closes at 10 on Saturday. On Saturday. يبقى the library closes at 10 on Saturday. يبقى هنا هنسأل نقول ايه بقى what time or when does the library اللي هي المكتبة what time does the library الفعل في المصدر اللي هو close. What time does the library close on Saturday. المكتبة بتقفل امتى يوم الأحد. يبقى what time or when بعد كده طبعا الفعل هنا مفرد يبقى هناخد does الفعل المساعد does تبقى what time does the library close طبعا هنشيل الاس ديت close on Saturday هتبقى الإجابة at 10 p.m. تغلق الساعة كام؟ at 10 الساعة 10. طيب نيجي دلوقتي طيب كفاية تمرين في ده. تعالى بقى ناخد الجزء الأخير اللي هو summary information question with be and do. دلوقتي هنعمل بقى ايه comparison مقارنة ما بين يعني استخدام verb to be مع السؤال where أو when أو what time و do. عايز نشوف الفرق. طيب أنا طبعا كل حاجة يعني في كل حاجة على السكرين باينة قدامكم اهوت. لو احنا لاحظنا إن do does لازم يكون معاهم verb يعني زي live arrive eat study. إنما لاحظوا كده في الجزء الأول هنا أنا عايزكم تلاحظوا معايا في الجزء الأول ده فين الفيرب هنا؟ مفيش غير verb to be يعني هي تعتبر هنا هي المين verb عشان كده بتكون موجودة is أو are. لكن هنا do أو does معاهم المين verb. يبقى إذا تكوين السؤال مع verb to be فيه هو 3 حاجات محتاجينهم. محتاج question word محتاج كلمة الاستفهام محتاج verb to be is أو are بعد كده السبجكت بس. إنما مع do does لا 4 حاجات كلمة الاستفهام do أو does فاعل والفعل في الإيه في المصدر. طب تعال نطبق مع بعض. Where's Thailand? Thailand is in Southwest Asia. Where are your books? My books are on my desk. When is the concert? The concert is on April 3rd. My name is Yuko. What's your name? It's 10:30. What time is it? يبقى هما ال3 مكوناتهم question word verb to be is or are بعد كده السبجكت. إنما هنا 4 حاجات كلمة الاستفهام do أو does فاعل والفعل في المصدر. طب هعرفها منين؟ لازم الجملة يكون فيها main verb. إنما بص هنا كده في main verb مفيش غير verb to be is are is بس. إنما هنا في main verb اهو I live in Los Angeles. Where do you live? The plane arrives at 6:15.
ادي arrives المين verb اهو، تبقى where does the plane arrive. Monkeys eat fruit, plants and insects. المين verb الفعل الأساسي في الجملة عندي هنا هو eat، ولذلك أنا قلت هنا what do monkeys eat. طيب when does Bob study؟ كانت أصلها Bob studies in the evenings، تبقى when does Bob study. إذا هنا الملحوظة بتقول يبقى question will be as the main and only verb، يبقى هو verb to be اللي هو is أو are أو am هو المين، هو الفعل الأساسي. يعني verb to be هنا is أو are هو الفعل الأساسي، هو الفعل الوحيد في الجملة. لكن in simple present question with verbs other than be، مع الأفعال بقى أي فعل تاني main verb غير verb to be، لا يبقى do أو does زائد المين verb زي ما قلت لكم do أو does أو المين إيه verb. يبقى إذا مع المين verb في do does، إنما مع verb to be مفيش غير هو verb to be is أو إيه أو are. طب تعال نطبق الكلام ده مع بعض بقى. number 1 what time، طبعا هنحط هنا is أو are و does و do عشان نشوفك هتعرف تفرق ما بينهم ولا لسه مش مستوعب الجزئية دي كويس. طيب نبدأ بنمبر 1 what time، طبعا the movie start، تبقى هنا في start يبدأ اهو، ده المين verb عشان كده أخدنا does. 7:15 you wanted to go with us. You want to go with us. So 7:15 what؟ طبعا هنا هتكون do عشان في you، عشان في هنا you تبقى do you want to go with us. طب number 3 yes what time it now، فين المين verb هنا؟ طبعا هنا خدنا do عشان هنا في want كمان في main verb، هنا بقى فين المين verb؟ مفيش، يبقى هنا هستخدم يا is أو are، تبقى what time، طبعا هتبقى what time is it now. What time is it now؟ طب number 4 almost 7 o'clock you ready to leave. Ready to leave، يبقى هنا هتبقى ايه؟ طبعا almost 7 o'clock تبقى هنا ايه؟ are you ready to leave؟ are you ready to، هل أنت جاهز للمغادرة؟ yes let's go. طيب conversation number 2، المحادثة رقم 2. where my keys to the car؟ where my keys to the car، تبقى طبعا هنا where are my keys to the car. number 6 I don't know where، I don't know where do you usually keep them. where do you usually keep them؟ in my purse but they are not there. are you sure؟ yes you see them. أخدت بالك من الفعل see هنا في verb هو see، يبقى هسأل بدو ولا does ولا are؟ طبعا في verb يبقى هنا هتبقى do يا does. طب هنا في you يبقى هتاخد do وده سؤال do you see them، لأن في هنا main verb في see أهو. no they in one of your pockets. no they in one of your pockets. طبعا زي ما انتم شايفين هنا مفيش main verb هنا، مفيش main verb مفيش فعل، تبقى are they in one of your pockets؟ I don't think so، لا أعتقد ذلك. your husband have them، طبعا في هنا have أهوت. في number 9 في have و your husband مفرد يعني هو شخص واحد بس، ولذلك هناخد does، تبقى does your husband have them؟ no he has his own set of car keys، هو معاه مفاتيحه. well
I hope you find them. أتمنى إن أنت تلاقيهم. Thanks. Conversation 3. ناخد المحادثة رقم 3. تدريب الثالث. أتمنى إن أنتوا تكونوا تستفادوا من الحاجات ديت. نيجي لنمبر 10. You go to school. طبعا في هنا go. في main verb اللي هو go. عندي المين verb هنا go. يبقى هنسأل نقول إيه؟ طبعا في you تبقى do you go to school؟ Yes. Your brother go to school too. طبعا في go برضو هنا. ويور brother شخص واحد مفرد تبقى does your brother go to school too? No. He quit school last semester. وخلص مدرسة. He has a job now. هو عنده وظيفة دلوقتي. Is it a good job؟ طبعا هتبقى هنا أنا جاوبتها يعني كده. يبقى number 12. Is it a good job? Not really. مش قوي. Where he work. طبعا في هنا work. يبقى where مع he تبقى does. Where does he work? At a restaurant. He washes dishes. He live with you. طبعا في live تبقى هنا does he live with you. تبقى number 14. Does he live with you? No, he lives with my parents. Your parents unhappy that he quit school. طبعا your parents اللي هو باباك ومامتك جمع. طبعا هنا هتاخد are لأن في صفة هنا. Are your parents unhappy that he quit school? They are very unhappy about it. They want him to return to school. طبعا في want اهوت هتبقى do they want him to return to school? Of course. بالطبع عايزينه يرجع المدرسة. They have many dreams. هم عندهم أحلام for him and his future. طيب نلخص الكلام اللي احنا قلناه بقى بطريقة سريعة كده. يبقى احنا عرفنا النهاردة في موضوع درسنا أخدنا يعني الدرس السؤال النهاردة السؤال بكلمة استفهام. وأخدنا في السؤال بكلمة استفهام أخدنا إيه؟ أخدنا السؤال where بنبدأ بكلمة من كلمات الاستفهام سواء كان where أو what time أو when. بعد كده بنحط do أو does. بعد كده الفاعل. بعد كده المين verb اللي هو الفعل في الإيه؟ في المصدر. وناخد بالي في حتة مهمة قوي لازم ناخد بالنا منها اللي هي ايه بقى في السمري في الاخر ان انا افرق ما بين السؤال لما يكون فيه verb to be والسؤال لما يكون فيه main verb. اللي هو الجزء ده لازم تاخدوا بالكم منه كويس جدا. لما يكون عندي السؤال بأي كلمة من كلمات الاستفهام مع verb to be إذا أنا مش هيكون في الجملة عندي main verb. هو verb to be هو المين verb ولذلك مفيش فعل في الجملة غير verb to be. ولذلك تكوين السؤال هيكون من 3 حاجات. كلمة الاستفهام سواء أي كلمة من كلمات الاستفهام. بعد كده is أو are اللي هو verb to be. بعد كده السبجكت خلصت الجملة بتاعتي. إنما السؤال بدون does لازم يكون فيه main verb. ولذلك الجملة هنا بتتكون لما يكون فيه main verb من 4 حاجات. كلمة الاستفهام أي كلمة. بعد كده do أو does الفاعل. وبعد كده الفعل في الايه في المصدر. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من درسنا النهارده واشوفكم في الدرس القادم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.